اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدوره ديالنا اللي ولا البروجي ديالنا اللي هو ابليكاسيون جيستيون ديال لي زومبلويي. الجزء السابق شفنا كيفاش اجوتينا امبلويي، في هذا الجزء هذا غادي نشوف كيفاش نافيشيو ميساج دو كونفيرماسيون بالسويت اليرت. ايوا سيدي، بعدا قبل ما نخدمو بها خصنا نانستاليوها. باش نانستاليوها كاين بزاف ديال الحلول، يا اما الام بي ام يا اما تخدم بالسي دي ان. فاحنا حيت خدامين بالادمين لايت فغادي نخدمو بالسي دي ان، ولاني بان لي هادشي شنو هنايا دوت نت ام بي ام نخدمو بها هكذا وصافي. غادي نهزو هاد لو ليان هذا كوبيو من هنا. فاحنا كما قلنا ديجا خدامين بالادمين لايتس، فغادي نمشيو للادمين اللي كاينه في الكونفيغ هادي، اللي كاينه في الدوسي كونفيغ ديال الكونفيغوراسيون. فإلا هبطتي لتحت كاين تشارت، ها هي كاينه سويت اليرت شام. فنبدلو هادي ونديرو الفيرسيون التاليه اللي هي 11. وهنايا غادي نديرو لها اكتيف، غادي نديرو لها اكتيف، نديرو لها ترو. فدابا راه زايده عندنا هنايا، زادت عندنا في البروجي. شنو بقالنا غير نخدمو بها. فإلا مشينا لليوزاج ولا نمشيو لزيكزامبل وير از الاكزامبلز، فكاين هادي خاصنا شي ميساج ديال السكسي. كاين شوف هنا كاين هادي، كاين هادي هذا هو اللي عندنا به الغرض، هو هذا عافي، هو هذا اللي بغينا نحيدو. غادي نكوبي هاد لا ليني هادي ولا هاد الكود هذا، غادي نكوبيوه. غادي نجيو فين عندنا اسيدي الاندكس هنايا فين كيتاجوطا مسائل، وغادي نجي نزيدوها من تحت هادي. غادي نتستو بعدا ولا بلاتي نجي لتحت من تحت هاد السكريبت وغنتستي. غنقول اف بعدا خصنا نتستي واش السيسيون عندي فيها الساكسس، حيت الا جيتي لهنايا هي كنصيفطو الساكسس في السيسيون وفيها امبلويي عدد ساكسس في اللي فهذا. نتستاو بعدا عليها واش كاينه في السيسيون هاز ساكسس. الا كان فيها الساكسس هاد السيسيون عاد غادي نفتحو السكريبت اللي هو هذا، وعاد غادي نزيدو هاد الميساج. ويلي وين كوبيت الميساج؟ فين هو هذا ياك صافي. وهذا غادي نديرو له كوبي، وغادي نجي وغادي نكولي هنايا. غادي ندفعو هذا واحد الشويش لهنا، ندفعو هذا واحد الشويش لهنا باش يجي الكود اورغانيزي. وهنايا عندنا البوزيسيون ديال الميساج توب اند. كيما شفتي هنا التوب اند هي فهاد التالي، هذا الايكون اللي هي داك الايكون الساكسي، وهنا التايتل هو الميساج اللي بغيتي تافيشي. وهنا الشو كونفيرميشن بوتن فولس، يعني مغا يتافيشا لا بوطون لا والو. هذا التايمر شحال غادي تبقى 1500 ملي سكوند، يعني ثانيه ونص. فهنا غادي نافيشيو حنا الميساج ديالنا، الميساج اللي عندنا في السيسيون، عندنا في هاد السيسيون هادي. شنو غادي نديرو بلاصة هاز، غادي نديرو جيت، ولاني خصنا نفتحو بعدا نديرو جيت. كنظن بلاش من هاد اللعيبات، بلاش منهم. فراه هو واحد القضية، راه الجافا سكريبت يعني البلايد. دابا هذا البلايد هذا اللي كيكونوا ما بين هاد لي زاكولاد كيتسمى البلايد في لارافل. فالبلايد كيخدم في الجافا سكريبت غير داخل البلايد. الا بغيتي تزيد شي ميساج مثلا هنا واخا داخل السكريبت كيف كتشوف هنا داخل الجافا سكريبت،
بغيتي تزيد البليد راه كيخدم غير داخل الفيشي اللي هو بليد. فإلا كان عندك شي فيشي .js يعني فيشي جافا سكريبت فراه وكنتي خدام به بلا رافل ودرتي له مثلا الانكلود هنايا، جيتي ودرتي انكلود زدتي الفيشي هنايا بسكريبت كدا شي فراه وزدتي فيه لداخل هو جافا سكريبت بليد فراه ما غيخدملكش. مثلا تهز هاد الكود هذا وتديرو فيشي جافا سكريبت ومن بعد تجي لهنا وتدير سكريبت ودير src وتقول تعطي الشمع ديال الفيشي هو في هاد البليد هذا راه ما يخدملكش. هاد البليد كيخدم غير داخل الفيشي هكذا، غير الا خدمتي به داخل الفيشي اللي هو بليد. هذه غير باش كدا حيت ربما شي واحد يجيب له الله بانه الا يقول انا علاش داير الكود جافا سكريبت هنا راه نهزو نديرو في فيشي ومن بعد نريكوبيريه فما غاديش يخدم لك. داكشي انا علاش درت له هكذا، درتو داخل البليد حيت كيخدم غير في البليد. اذا اسيدي راه نتيستيو، غادي نمشيو لكرييت نزيدو شي حد اخر فول نيم مثلا حميد. هنايا نديرو مثلا ديف الهاير ديتس نديرو شي ديتس واخا هي مازال ما وصلتش. الفون نديرو شي فون كيما كان. لادريس اي طاطا ولا تازا نديرو هنا تازا سيتي تازا. فإلا درنا السابميت فهو داني الليست ديال لي زومبلويي ولكن الميساج ما تافيشاش. علاش ما تافيشاش الميساج؟ فغادي نمشيو للكونسول نشوفو واش عندنا شي ايرور هنا. فقالك سيدي ان كود سانتاكس unexpected identifier في الامبلويي 583 فكاين شي ايرور في شي حاجه. غادي ندير بوز ونشوفو الايرور فين كاينه. فالايرور ديال الاخوان هو انه هنايا خصني ندير ما بين فاحنا كنا دايرين هنايا درتها انا بلا فهمتي. فراه كان هنايا الايرور غير انا ما ديت ما جبت كيف كتشوف هادو راهم بالبيض. فخص نديرهم ما بين لي غيومي حيت هنايا عندنا السينجل كوت. فاش كتكون عندنا السينجل كوت لداخل برا كنديرو دبل كوتس فخصك ديرهم اونتر لي غيومي. وهنا هذا غادي نزيدو له في التوقيت حيت انا بان لي بحال اللي كيدوز دغيا الميساج نزيدو له نديرو له 2 ثواني ونص. رانا دابا نتيستيو. فإلا مشينا لكرييت فهاد لاسوري عندي عاوتاني تبلوكات. معرفتش علاش كتبلوكا هاد لاسوري هادي. خصنا نشوفو شي خبير في المانتونونس. قلنا سيدي نزيدو واحد الريجستريشن نمبر وهنايا غادي نزيدو واحد الاسم. شنو نسميوه شي سميه اخرى عثمان. وهنايا غادي نديرو ديف. هنا غادي نديرو له واحد الهاير ديتس نعطيولو 9. هنا نعطيولو شي فون. هنا نعطيولو شي ادريس ري رابع ونعطيولو رابع. فإلا درنا دابا السابميت إلا درنا السبميت فغادي يعطينا الميساج امبلويي ادد سكسسفلي كيما شفتي. فهذا ما كان في هذا الجزء هذا هو 8 هنا. في الجزء الجاي نعم سيدي غادي نشوفو عاوتاني كيفاش نديرو الايديت. خلي شو نخليوها هي التالية. نديرو ايديت يعني كيفاش نموديفيو وعاد من بعد نشوفو لا سوبريسيون ونخليو هاد الشو هادي هي التالية. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم. وكما العادة عجبك هادشي جمجم وبارطاجي وفرق وزع في المدرسة الناس اللي كتعرف باش نوليو مشهورين. يلا نشوفو الجزء الجاي.